في سنة 2013 وتحديدا في محافظة أسيوط بتحصل جريمة من أبشع الجرائم اللي سمعت عنها. بطلة قصتنا النهاردة كانت فاتحة بيتها عبارة عن شقة دعارة في ظل وجود جوزها في البيت، لكنه رغم ده ما كانش عارف أي حاجة بخصوص الموضوع ده. كمان ما استكفتش بكده، بل إنها قتلت جوزها بطريقة بشعة جدا محدش كان ممكن يتخيلها. تعالوا بينا نشوف قصة النهاردة بتقول إيه. قصتنا النهاردة يا صديقي بتعود لسنة 2013 وتحديدا في محافظة أسيوط مع واحدة ست اسمها نادرة. عشان تفهم القصة من البداية خلينا نرجع بالتاريخ شوية لورا، وتحديدا لحظة ما نادرة اتجوزت جوزها. في بداية جواز نادرة كانت عايشة بشكل كويس جدا مع جوزها اللي كان شغال مزارع باليومية في الأرض في القرية بتاعتهم، وكانت ظروفهم المادية إلى حد ما ضعيفة شوية. علشان كده جوز نادرة كان أي فلوس بيشتغل بيها كان بيديها لنادرة عشان تدبر مصاريف البيت. بعد 6 سنين من جوازهم جالهم مولودة وكانت بنت، وبعد 13 سنة من الجواز ومفيش أي مشاكل جوز نادرة بدأ يلاحظ إن مراته معاها فلوس كتيرة جدا، وده كان على غير العادة. ولما كان بيسألها عن الفلوس دي كانت بتقول له إنها بتحوش من الفلوس اللي هو بيديها لها، وقالت له كمان إنها بتدخل جمعيات على طول مع الجيران اللي حواليها. برغم إن كلامها مقنع، لكن المبالغ المالية اللي كانت مع نادرة كانت كبيرة جدا مقارنة مع الفلوس اللي كان بيديها لها جوزها. لكنه ما شكش في حاجة، وكان شايف إن مراته ست ناصحة وبتعرف توفر من الفلوس اللي هو بيديها لها. شوية بشوية بدأت نادرة إنها تشتري مواشي. في البداية ما كانش بعدد كبير، لكن سعر الماشية الواحدة كان معروف إنه غالي، لكنها أقنعت جوزها إنها كده بتعمل استثمار للفلوس بتاعتهم، ولما الماشية دي تكبر يبدأوا يبيعوها ويشتروا عدد أكبر. مع مرور الوقت بدأت الفلوس اللي مع نادرة تكبر، وكمان بدأ يكبر معاها شوية حكايات من أهل القرية، واللي كانوا كلهم بيتكلموا إن سلوكها مش مظبوط، وإنها بتستقبل رجالة في بيتها سواء كانت لوحدها أو حتى لو جوزها موجود في البيت. من ضمن الكلام اللي كان بيقولوه أهل القرية عن نادرة إنها كانت بتتعرف على رجالة كتير وبشكل عادي. كمان أغلب الرجالة اللي كانت بتتعرف عليهم كانوا من السوق، وقت ما كانت بتنزل تشتري حاجات كانت بتصاد لها زبون أو 2. لحد اللحظة دي كل الكلام اللي كان بيتقال على نادرة ما كانش لسه وصل لجوزها، ولأن جوزها كان شخص محترم وطيب وأهل القرية كانوا بيحبوه ما كانش حد منهم قادر يصارحه بحقيقة اللي بتعمله مراته من وراه في البيت. أما عن نادرة فكانت شخصية جبارة جدا، كل الكلام اللي كان أهل القرية بيقولوه كانت بتعمله وأكتر من كده كمان. نادرة كانت فاتحة بيت جوزها وكأنه شقة دعارة حتى وهو موجود. هتقولي طب إزاي وهو موجود؟ نادرة كانت بتشتري نوع معين من الأدوية المخدرة واللي كان فيها منوم، وفي اليوم اللي بيكون جاي لها زبون وجوزها موجود كانت بتحط له جرعة منوم كبيرة علشان ينام لحد الصبح. بنتها لما كبرت كانت برضه بتحط لها منوم، يا إما تبعتها تبات عند أي حد من قرايبها، وبعد ما تكون جهزت كل حاجة بتبدأ تتصل على الزباين علشان يقولها بالدور واحد ورا التاني. كمان كانت عاملة تسعيرة معينة ليها، وكانت بتجمع الفلوس دي لحد ما كونت مبلغ كبير جدا. برغم كل العلاقات اللي كانت بتعملها نادرة كانت بتخلص في نفس الليلة، بمعنى ان الراجل مجرد ما ينزل من البيت مفيش اي علاقة تربطه بنادرة الا لو قرر يزورها تاني علشان العلاقة الغير مشروعة. وفي يوم من الايام وتحديدا سنة 2012 نادرة بتنزل السوق، وهناك بتتعرف على تاجر خضار وفاكهة وكان اسمه هداية. خليكوا فاكرين الاسم ده كويس علشان هنرجع له كمان شوية. هداية ده كان متجوز ومخلف ومراته تبقى قريبة نادرة من بعيد. في أحد الأيام هداية كان قاعد مع مجموعة من صحابه وقالوا له على سلوك نادرة البطال وإنها بتستقبل رجالة في بيتها بشكل عادي ويومي. هداية بعد ما قابل نادرة في السوق وعرض عليها الموضوع نادرة وافقت طالما هيدفع التسعيرة اللي كانت عاملاها. لكن مع أول زيارة لهداية لبيت نادرة بدأت إنها تعجب بيه وبشخصيته، وهو كمان بدأ يعجب بيها. ونادرة كمان كانت بتميزه عن باقي الرجالة التانية، بمعنى إنها كانت بتاخد منه فلوس أقل عن باقي الرجالة اللي كانت بتستقبلها. وعلى الصعيد الآخر جوز نادرة كان مستغرب من حالة النوم الغريبة والمتكررة. وفي أحد الأيام وأثناء ما هو في الشغل بتاعه في الزرع بيروحوا له عدة أشخاص من الناس المقربين ليه في القرية، وبدأوا يتكلموا معاه عن سلوك مراته البطال وإنها بتستقبل رجالة عندها في البيت بشكل يومي. وقالوا له كمان ان الموضوع ده بيحصل في بعض الاحيان وانت موجود اساسا في البيت. اول ما رجع البيت قال لنادرة على اللي سمعه، لكنها طبعا انكرت كل الكلام ده واقنعته ان الناس اللي بيتكلموا عليها بالشكل ده كانوا اساسا عايزين يتجوزوها، لكنها اختارته هو. ولان جوز نادرة كان شخص طيب صدق كلامها وما شكش في اي حاجه. ولكنه بعد كده كان كل يوم بعد ما ينزل الشغل كان بيسمع نفس الكلام اللي بيتقال على مراته لكن من ناس تانية، ومن هنا بدأت المشاكل بينه وبين مراته. لكن في نفس الوقت كانت علاقة الحب اللي بين هداية وبين نادرة كانت لسه مستمرة. وفي ليلة وهم مع بعض حكت نادرة لهداية على اللي بيحصل وإنها ما بقتش مستحملة وجود جوزها،
وعايزة تتخلص منه علشان البيت يفضى وتعرف تشتغل براحتها. وقالت لهداية إن لو ده حصل هتكون زياراتك أكتر وهتاخد راحتك أكتر إنك تيجي في أي وقت تحب. فطلبت من هداية إنه يساعدها في التخلص من جوزها، وعرضت عليه مبلغ 10,000 جنيه مقابل اللي هيعمله. في الأول هداية رفض، لكن نادرة قدرت تأثر عليه وتقنعه في النهاية. هداية من الأول ما كانش رافض فكرة القتل، لكنه كان رافض لأنه شايف إنه صعب يقدر يقتل ويرمي الجثة في مكان بعيد، وده لأن جوز نادرة كان كبير شوية. ولكن نادرة جابت له حل للمشكلة، قالت له إنها عندها زباين كتير، هتبدأ تشوف له ناس تانية عشان يساعدوا هداية، وهتعرض عليهم إنهم يقسموا المبلغ اللي هو 10,000 جنيه على بعض مقابل تنفيذ الجريمة. نادرة اختارت 3 رجالة كمان مع هداية، يعني كده بقوا 4، وبكده يكون سهل انهم ينفذوا كل حاجة بسرعة. وعشان تغريهم اكتر عرضت عليهم بالاضافة لل10,000 جنيه كمان هتديهم 2 من المواشي اللي كانت عندها. اللي نفذوا الجريمة كانوا 3، ليسو وعبد المنعم واحمد، والرابع بتاعهم اللي هو هداية. بعد ما عملوا الخطة واتفقوا على كل حاجة، وتحديدا في سنة 2013 بدأوا تنفيذ خطتهم. كانت هتتنفذ الساعة 3 الفجر بالتعاون مع نادرة. نادرة هتحط المخدر لجوزها علشان ينام زي كل يوم، لكن المرة دي كانت الكمية أكبر من الأول. أول ما وصلوا البيت نادرة كانت مرتبة كل حاجة، بنتها نايمة بره البيت عند قرايبهم، وجوزها نايم في الأوضة بتاعته جوه. وهنا دخل عليه ال4 رجالة ومعاهم سكينة كبيرة. واحد منهم ضرب جوز نادرة على راسه ضربة واحدة كانت أدت الغرض وقتلته بالفعل. الضربة كسرت له عظمة الجمجمة، لكنهم علشان يتأكدوا انه مات ضربوه على راسه اكتر من ضربة. بعد اللي حصل ده نادرة جهزت ملاية سرير علشان يلفوا جثة جوزها. بعد ما لفوا الجثة خدوها ونزلوا من البيت وحطوها في العربية اللي كانت مستنياهم تحت البيت. اخدوا الجثة وطلعوا بيها على محطة الصرف الصحي، وهناك كانوا مختارين بير مهجور ورموا الجثة فيه. كده ال4 عملوا اللي عليهم ونفذوا الجزء اللي يخصهم من الخطة، الباقي كان على نادرة، وإنها تاني يوم هتطلع على اسم الشرطة وتعمل محضر تغيب لجوزها. لكن الجزء ده من الخطة فشل، لأن تاني يوم على طول أهالي القرية بيلاقوا الجثة في البير. كده من الواضح إنهم اختاروا البير الغلط. الأهالي بلغوا مركز الشرطة واللي متأخرش وجه بسرعة، وبدأوا يحاولوا يتعرفوا على الجثة، لكنهم بسبب تهشم الجمجمة وتغير الملامح تماما مفيش أي حد من الناس اللي كانت واقفة قدر يتعرف على الجثة. لكن لما الخبر انتشر في القرية عن الجثة نادرة اتصدمت هي والرجالة ال4. المهم ان الشرطة اخذت الجثة على الطب الشرعي علشان يحاولوا يتعرفوا عليها، لكنهم اتفاجئوا ان نادرة جاية لاسم الشرطة وبتقول لهم ان جوزها ما وصلش البيت من امبارح وهو شغال مزارع، والطبيعي بتاعه انه بيرجع البيت كل يوم الساعة 3 العصر بالكتير. بعد ما عرفت الشرطة مواصفات جوز نادرة اللي اديتها لهم اخذوها على المشرحة علشان تحاول تتعرف على الجثة. واول ما شافت الجثة اتعرفت عليها على طول، لكنها كان واضح جدا عليها التوتر من لحظة ما شافت الجثة. رجال الشرطة أخدوا بالهم من التوتر اللي كان باين على نادرة، علشان كده رجال الشرطة كانوا شاكين في نادرة إن ليها علاقة بالجريمة دي. لكن زي ما بيقولوا تمشي الرياح بما لا تشتهي السفن، وبالفعل وصل تقرير الطب الشرعي واللي أثبت وجود عدة ضربات على الجمجمة، وكمان أثبت التقرير وجود نسبة أدوية مخدرة كبيرة في الدم. ومن هنا بتبدأ التحريات بتاعة الشرطة بالفعل وصلت لحل للقضية، وهو سمعة نادرة وسط أهالي القرية، واللي قالوا كلهم في التحريات إنها فاتحة بيتها للعلاقات الغير مشروعة، وإن جوزها كان شخص محترم وطيب. الشرطة قبضت على نادرة وبدأت في تفتيش البيت. أول ما راحوا البيت لقوا فيه أدوية مخدرة وآثار بسيطة لدم كانت موجودة على الحيطة اللي ورا السرير. نادرة اعترفت بكل حاجة، واعترفت كمان على ال4 رجالة اللي هم شركائها في الجريمة. في النهاية دي كانت نهاية قصتنا النهاردة، لكن القصص لسه ما خلصتش على كده. ما تنساش تشترك في القناة لو بتتفرج من يوتيوب، وتعمل لايك لو بتتفرج من فيسبوك. كمان يا ريت تشغل زرار الجرس علشان في فيديوهات فاتت وفي فيديوهات جاية لازم إنك تشوفها. سلام.